مقيم في المملكة وعاوز تستخرج رخصة قيادة سيارة، ومش عارف تبدأ من فين، ويا ترى ايه هي الخطوات الصحيحة والرسوم والتكلفة، وهل يشترط نحجز في مدرسة القيادة ولا لا؟ هقولك على كل التفاصيل بشكل صحيح حسب آخر تحديث. ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. استخراج رخصة قيادة في السعودية. ممكن الموضوع يبدو معقد شوي، لكن اليوم راح نفصل العملية كلها خطوة بخطوة عشان نوضح كل شيء يحتاجه أي شخص يعرفه لعام 2025. طيب، للي يفكر يسوق في السعودية، أول شيء لازم يعرفه هو أن النظام هناك ما يعامل الكل بنفس الطريقة. يعني رحلة الحصول على الرخصة هذه مصممة خصيصاً عشان تناسب مستوى خبرة كل شخص، وهذا هو العامل اللي يحدد كل شيء. يعني سواء كان الشخص ما عمره ساق سيارة أو عنده خبرة سنين، هالشيء هو اللي راح يحدد مساره بالكامل من ناحية الوقت والفلوس. فخلال الدقائق الجاية راح نرسم خريطة طريق واضحة، بنوضح كل خطوة، كل ساعة تدريب، وكل ريال ممكن ينصرف، عشان يكون المشوار واضح وبدون أي مفاجآت. كل شيء يبدأ بخطوة إلكترونية بسيطة. قبل ما الواحد يروح لأي مدرسة تعليم قيادة، نقطة البداية الرسمية هي حجز موعد عن طريق منصة أبشر الحكومية. والشيء المثير للاهتمام هنا هو أن الخطوة الرابعة في عملية الحجز هذه ما هي مجرد اختيار لمدرسة وبس، لا، هذه هي اللحظة اللي يتحدد فيها قرار مصيري يحدد المسار كله. الحين وصلنا لأهم مفترق طرق في العملية كلها. القرار اللي راح يتخذ هنا ما يحدد بس عدد ساعات التدريب، لا، هو يؤثر بشكل مباشر على التكلفة الإجمالية. الخيارات واضحة، يا إما الشخص يعلن إنه مبتدئ ويبدأ من الصفر ببرنامج تدريبي كامل، أو إنه يدخل تقييم أولي عشان يثبت مهاراته، وهذا ممكن يختصر عليه كتير. نتيجة التقييم هي اللي تحدد إذا كان السائق الخبير راح يدخل في المسار المتوسط أو المتقدم. شوفوا الفروقات الضخمة. المبتدئ يحتاج 30 ساعة بتكلفة 2760 ريال، بينما المتقدم 6 ساعات بس وبتكلفة 690 ريال. مثل ما نشوف، فرق التكلفة ضخم جدا. يعني إثبات المهارات في التقييم ممكن يوفر أكثر من 2000 ريال، وهذا يخلي التقييم استثمار ذكي للوقت. طيب، بعد ما تحدد المسار تبدأ مرحلة التدريب الفعلية، وهي مو بس مجرد سواقة في الشارع، لا، هي عملية بناء مهارات تتكون من مراحل، من النظري للتطبيق العملي. كل شيء يبدأ من هنا، المعرفة النظرية. هذه الدورة الأونلاين هي الأساس اللي ينبني عليه كل شيء ثاني، وكل معلومة فيها هي سؤال محتمل في الاختبار النظري اللي يكون على الكمبيوتر. وقبل لمس الدركسون الحقيقي تيجي مرحلة المحاكاة، ممكن نعتبرها جلسة تدريبية بدون أي توتر، مصممة عشان تبني الثقة والذاكرة العضلية في بيئة آمنة تماما. هذه هي المرحلة اللي كل شيء فيها يتحول لواقع، وأهم شيء لازم نعرفه إنها مو اختبار، هي فرصة للعمل مع مدرب عشان يحدد نقاط الضعف ويصقل المهارات قبل الاختبار النهائي الحاسم. وبعد أكمال كل مراحل التدريب تصل لحظة الحقيقة، الاختبارات النهائية. هنا يتم تقييم كل شيء تم تعلمه نظرياً على الكمبيوتر وعملياً على الطريق. وهذه نصيحة ذهبية من المصدر، لازم نتذكر إن المدرب مو عدو، الرسوب مو نهاية العالم، هو مجرد فرصة لإعادة المحاولة. العقبة الحقيقية في الاختبار مو المهارة بل القلق. وهنا لازم ننتبه كويس، الاختبار يبدأ قبل ما تشتغل السيارة. الفاحص يراقب هالروتين المكون من 5 خطوات بدقة شديدة، من إغلاق الباب وتعديل المقعد إلى ضبط المرايا وربط الحزام. إتقان هذا التسلسل يترك انطباع أول ممتاز. بعد اجتياز الاختبار النهائي بنجاح، مبروك، أصعب جزء انتهى. الحين ما بقى إلا كم خطوة إدارية بسيطة تفصل الشخص عن استلام رخصه. وهذه نصيحة مهمة عشان نتجنب أي تأخير. الأفضل أن الفحص الطبي يتعمل بعد حجز موعد الاختبار العملي النهائي، ولكن قبل موعد الاختبار نفسه. بهالطريقة تكون النتائج جاهزة أول ما يجي خبر النجاح. وأخيراً، دفع رسوم الإصدار. ممكن اختيار مدة صلاحية الرخصة، سواء 2 أو 5 أو 10 سنوات، ومعروف أن الخيار الأطول هو الأوفر على المدى البعيد. إذن هذه هي خريطة الطريق الكاملة للحصول على رخصة القيادة في السعودية. عملية مصممة مو بس عشان تختبر المهارات، بل عشان تبني سائقين واثقين ومستعدين. والآن بعدما صار الطريق واضح، السؤال هو: وش رح تكون الوجهة الأولى؟